واحد الترند هاد الايام في الغرب هربان، واحد التطبيق ديال التوصيل بحال التطبيقات اللي كنعرفو كاملين، غير هاد التطبيق جانا بفكره جديده اللي هي الناس اللي غيجيو يوصلوك كيكونوا دي بوديكارد، وكتختار الشخص وشحال من واحد بغيتي يكونوا معاك في الطوموبيل باش يحميوك في الطريق فين ما مشيتي. تخيل معايا انت مثلا غادي لشي بلاصه، كتختار نوع السياره اللي بغيتي تجي تاخدك، وكتختار شحال من بوديكارد بغيتي يجيو في ديك الطوموبيل باش يمشيو معاك، وكتختار حتى اللباس اللي بغيتي يجيوك به. كما كتشوفوا لباس ديال بوديكارد حقيقي وفيه حتى لباس ديال الجيش. ونزيدك هاد لي بوديغارد اللي غيجيو عندك باش يكونوا معاك كلهم ديجا كانوا في الجيش وخدمتهم هذيك، يعني بوديغارد حقيقيين. وهاد التطبيق داير ضجه ديال بصح في الغرب حاليا، والناس كتكوموندي منه وكيصوروا وعايشين الدور ديال بصح. نسولك الا جا التطبيق للمغرب غتريزيرفي منه نتايا ولا لا؟